الحمد لله الحمد لله الذي خلق الخلق لعبادته وطاعته ونهاهم عن معصيته ومخالفة أمره. الحمد لله الذي وعد الطائعين بحسن ثوابه وبمغفرته وتعود العاصين بنقمته وسوء عذابه. والصلاة والسلام على خاتم أنبيائه وأفضل رسله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. صدق الله العظيم. سادة الكرام، اليوم أنا أريد أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة في اجتناب المعاصي. سادتي الكرام، إن المعاصي والذنوب التي يقترفها الناس آناء الليل وأطراف النهار لها آثار مدمرة على الأمم والأقوام والأفراد والشعوب. وذلك لأن قوام الحياة وصلاحها إنما هو في طاعة الله والامتثال لأمر الله. فقال الله تبارك وتعالى: من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. إخوتي المسلمون، إن المعاصي والذنوب سبب للشقاوة في الدنيا والآخرة، لأن الله تبارك وتعالى قد جعل للبشرية منهجا يضمن لها السعادة في الدنيا والآخرة. فمن اتبع منهج الله سعد في دنيا وأفلح في أخرى، ومن أعرض عن منهج الله شقى في دنيا وهلك في أخرى. فقال الله جل وعلا: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. أحبتي في الله، إن المعاصي ذل ومهانة وضعف وحقارة، فإذا وقع الإنسان في معصية الله هان على الله وهان على الخلق. وعن ثعبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل: يا رسول الله، من قلة نحن يومئذ؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. فقال قائل: يا رسول الله، ما الوهن؟ فقال: حب الدنيا وكراهية الموت. أيها الإخوة، إن المعاصي والذنوب سبب لسوء العاقبة والخاتمة، لأن الله تبارك وتعالى أجرى سنته في العالم بأنه من عاش على شيء مات عليه، ومن مات على شيء بعث عليه. فإذا عشتم في طاعة الله متم على الطاعة بعثتم عليها. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يبعث كل عبد على ما مات عليه. أختم خطبتي بهذه الكلمات: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأوصاني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يعطى لعاصي. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم.